Worksheet section 2.5. Solve number 1. Solve the quadratic inequality x squared minus x less than 12. عشان احل الكوادراتيك inequality هنا باور 2. باور 2 تبقى quadratic inequality. طب احل ازاي؟ اول حاجه لازم يكون هنا 0 يبقى x squared minus x minus 12 less than 0. Then we solve the quadratic as equation. نحلها على اساس ان هي equation. ممكن نحلها عن طريق الفاكتورنج او الكوادراتيك فورمولا على حسب الايكويشن عندنا. فهنا ممكن نحلها على شكل الفاكتورنج يبقى x minus 4 times x plus 3. ان minus 4 times 3 equal minus 12 و minus 4 plus 3 equal minus 1 less than 0. Then for this equation we have two solution للايكويشن مش للانيكواليتي. x equal 4 و x equal minus 3. بعد كده نرسم اللاين ستريت لاين بتاع الريال نمبر لاين. احدد التو بوينتس عندنا اللي هو 2 ريال نمبر. هنا الحل طلع 2 ريال نمبر يبقى وي هاف 3 انترفال. احدد التو بوينتس الاول minus 3 و4. معنى كده عندنا عند at x equal minus 3 الكوادراتيك equation equal 0 at 4 equal 0. عشان كده الماينس 3 و4 هما زيروز عندنا. كده بقى عندنا 3 انترفالز يعني 3 كيسز عندنا. طيب احدد ازاي او 3 انترفالز عندنا احدد ازاي؟ we can any value less than minus 3 هتخلي الانيكواليتي دي نفس الساين تطلع نفس الساين يعني كلهم بوزيتيف او كلهم نيجاتيف. طب يلا اختار اي value less than minus 3. let x for example equal minus 4. substitute by x minus 4. اقدر اعمل substitution هنا في الكوادراتيك او بعد ما عملت لها factoring. minus 4 squared equal 16 plus 4 minus 12 يبقى equal. انا مش مهم عندي الانسر، المهم عندي بوزيتيف اور نيجاتيف. هنا تبقى بوزيتيف يبقى first interval بوزيتيف. يعني ايه first interval بوزيتيف؟ لو عملنا substitute by any value less than x equal minus 3 الكوادراتيك او البولينوميال والايه والجيت كان بوزيتيف فاليو. يعني هتطلع الفاليو بتاعتي بوزيتيف. يعني لو حطيت هنا minus 4 minus 5 minus 6 minus 7 minus 7.5 minus 100 minus 1000 دايما هتطلع بوزيتيف عندنا. طيب اختار اي فاليو تاني between minus 3 و 4. let x equal for example مثلا 1 او 0. 1 squared equal 1 minus 1 minus 12 يبقى الانسر نيجاتيف. يبقى هنا نيجاتيف. let x equal any value greater than 4 equal 5 for example. يبقى 5 squared equal 25 minus 5 minus 12 يبقى الانسر بوزيتيف. يبقى عندنا 2 interval بوزيتيف والانترفال in the middle نيجاتيف عندنا. طبعا احنا اتفقنا لو في واحنا بنشرح المحاضره بتاعت سيكشن 2.5 اتكلمنا قلنا لو عندنا ال 2 real numbers يبقى we have 3 interval. لو واحده بوزيتيف يبقى اللي بعد كده نيجاتيف واللي بعد كده بوزيتيف عندنا. ليه؟ لان شكل الكيرف يبقى عامل كده معناها ده الاكس وده الواي يبقى بيعمل انترسكشن مع الاكس اكسس عند الماينس 3 وال4 يبقى شكل الكيرف بيبقى عامل كده بالمنظر ده. كده معناها بيفور الماينس 3 الواي بتبقى بوزيتيف. بين الماينس 3 وال4 الواي تبقى نيجاتيف. جيتر ذان الفور يبقى الفاليو عندنا بوزيتيف عندنا. طيب هنا عايز مين؟ نيجاتيف معناها ليس ذان 0. بوزيتيف جريتر ذان 0. بوزيتيف جريتر ذان 0. هو عايز ليس ذان 0. ليس ذان 0 يبقى عايز الانتيريور ايه؟ انترفال. يبقى الانسر بين الماينس 3 وال4. اوبن ولا كلوز؟ اوبن لان هو ليس ذان بس. يبقى الانسر minus 3 و4. يبقى الانسر لتر كام؟ لتر ايه؟ طبعا لو كان عايز جريتر ذان كنت خدت الاكستيريور انترفال او الاكسترنال اللي هم مين؟ من ماينس انفينيتي تو ماينس 3 يونيون من 4 لانفينيتي اللي هي الانسر كان يبقى سي. يعني دي لو كان جريتر ذان كنت خدت الانسر رقم كام؟ سي عندنا. question number 2 solve the quadratic inequality x squared plus x plus 1 less than or equal 0. هنا جايبها على الشكل على طول less than or equal 0 يبقى عباره عن كام؟ هل دي ينفع اعمل لها فاكتورنج؟ لا مفيش 2 نمبر البرودكت ايكوال 1 والسم ايكوال 1. يبقى وي كان سولف باي مين؟ باي كوادراتيك فورمولا. يبقى اكتب الاي ايكوال 1 البي ايكوال 1 سي ايكوال 1. then we use the quadratic formula x equal minus b plus or negative square root b squared minus 4ac divided by 2a equal minus 1 plus or negative root minus 3 divided by 2 equal minus 1 plus or negative root minus 3 by root 3i divided by 2. يبقى عندنا two solutions minus half
minus root 3i divided by 2 وماينس half plus root 3 over 2i. طيب السؤال بقى، هل لما اجي ارسم الريال نمبر لاين هل في عندي كومبلكس؟ لا، ريال اسمه ريال لاين يبقى فور ريال نمبر بس. يبقى في الحاله دي ما اقدرش اعمل لاين هنا. يبقى معناها ايه؟ معناها ان الكيرف بتاعنا بتاع الرسمه دي لو شكله عامل كده معناها does not touch مين؟ اكس اكس، مش هيمسك اكس اكس، يبقى مالوش سوليوشنز. يبقى دايما الحل لا بوزيتيف لا نيجاتيف، لا الكيرف عامل كده او الكيرف عامل الناحيه الثانيه بالعكس ده. طب اعرف ازاي؟ قال لك just substitute by x by any value. اختار x باي قيمه، يعني مثلا let افرض الاكس equal 1 minus 1 10 100 minus 1 زي ما انت عايز. فممكن اعمل substitute الاكس باي فور اكزامبل ب 1 يبقى 1 plus 1 plus 1 equal 3. 3 يعني بوزيتيف. يبقى الحل يبقى دايما اي فاليو هتطلع لي بوزيتيف. يبقى دايما الكوادراتيك x سكوير بلس x بلس 1 هتطلع لي فاليو بوزيتيف. يعني لو حطيت حتى الاكس بنيجاتيف 100 بنيجاتيف 1000 باي فاليو في الدنيا هتطلع لي بوزيتيف. طيب هو عايز ايه؟ عايز الحل عندنا less than 0. هل ممكن الكوادراتيك دي تبقى less than 0؟ لا. يبقى الحل مين؟ فاي. يبقى الحل زي ما احنا قلنا في المحاضره ان لو طلع عندي في الليكشر لو طلع عندي الحل 2 كومبلكس او كومبلكس يعني هيطلع ايه؟ يبقى عندي حاجه من اثنين، لا يطلع الحل عندنا فاي اول ريال نمبر. امتى يبقى فاي؟ لو الساين العكس، يعني هنا بوزيتيف وهنا ليس ذان، يبقى الحل هيطلع ايه؟ يعني هنا كان ليس ذان لكن هنا كان بوزيتيف، يبقى في الحاله دي يطلع فاي. او هنا كان جريتر ذان وهنا نيجاتيف يبقى يطلع فاي. طب ما هو في ايكوال مش فارقه، في حاله الكومبلكس مش فارقه في ايكوال ولا لا. طب امتى تطلع ماينس الليد تو انفينيتي؟ لو هنا جريتر ذان وهنا ايه؟ نيجاتيف. خلاص؟ لو هنا جريتر ذان حتى مش فارقه برضه ايكوال او مش ايكوال، وهنا بوزيتيف، او هنا ليس ذان وهنا نيجاتيف. خلاص؟ يبقى لو الشرطين زي بعض تبقى ايه؟ من ماينس انفينيتي تو انفينيتي. لو الشرطين عكس بعض يبقى فاي. Question number 3. Find the possible values of k for which the quadratic equation x squared minus kx plus 4 equals 0 has two distinct real number او real solutions. احنا عارفين امتى تبقى ليها real solution باستخدام الديسكريمنانت b squared minus 4ac greater than 0. ده لو 2 real number. لو 2 complex يبقى less than 0. البي equal كام؟ انا عندي هنا الاي equal 1 b equal minus k بالساين minus k والسي equal 4. يلا substitute يبقى البي سكويرد equal minus k all squared minus 4 times a equal 1 times c 4 greater than 0. يبقى minus k all squared يبقى k squared minus 16 greater than 0. هنا اتحولت بقت quadratic inequality function في الكي. quadratic inequality function في الكي. احلها ازاي؟ بالطريقه دي k squared minus 16 greater than 0 اكنها quadratic اعملها factoring يبقى k minus 4 times k plus 4. Then we have two solutions for quadratic equation للايكويشن مش للانيكواليتي. يبقى k equal 4 minus 4. نعمل اللاين بتاعنا. اللاين عباره عن ايه؟ يبقى عندي minus 4 و4 at 4 الايكويشن او الكوادراتيك بولينوميال equal 0 at 4 وادي minus 4. طب choose any value less than minus 4. يبقى let x equal for example minus 5. minus 5 squared equal 25 minus 16 يبقى 25 minus 16 equal 9 يعني positive. يبقى before minus 4 any value before x equal minus 4 الكوادراتيك بولينوميال هتبقى الفاليو بتاعتها ايه؟ بوزيتيف. احنا اتفقنا لو 2 ريال نمبر يبقى دايما الاول الاشاره بتتغير يبقى ده هيبقى نيجاتيف ده بوزيتيف. عايز اتاكد let x equal choose any value between minus 4 و 4 for example مثلا minus 1 او 1. يلا 1 squared equal 1 minus 16 equal minus at x equal any value greater than 4 for example 5 squared equal 25 minus 16 equal 9 يعني بوزيتيف. يبقى الانسر ايكوال ايه؟ بوزيتيف. يبقى بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف. طيب هو عايز مين؟ عايز جريتر ذان يبقى معناها ايه؟ الاكستيرير انترفال اللي هم التو انترفالز اللي عندي على الطرفين. يبقى الانسر بتوين مين؟ from minus infinity to minus 4. اوبن ولا كلوزد؟ طبعا اوبن عشان جريتر ذان يبقى اوبن. يونيون from 4 to infinity. يبقى any value in this interval
لو عملت لها سبستيتيوت بالكي يعني كي اي رقم في الانترفال دي او الانترفال دي او الاور بتاعهم بيطلع لي ايه؟ بيطلع لي ان الايكويشن دي هتبقى ليها حلين ريال. يعني لو عوضت عن الاكس اي قيمه مثلا ماينس 5 ماينس 6 ماينس 7 لحد ماينس انفينيتي وهنا 5 4 او 4.1 4. اي فاليو بتوين ال 4 والانفينيتي بتوين بس نوت انكلودد ال 4 وماينس 4 هيطلع لي ده ايه؟ هيطلع لي الحل بتاع المساله دي عباره عن ايه؟ عباره عن 2 ريال نمبرز. يبقى الانسر لتر بي. طب لو كان عايز هنا 2 كومبلكس بدل ال 2 ريال قال لي 2 كومبلكس 2 كومبلكس نمبر يبقى في الحاله او 2 نون ريال سوليوشنز يبقى الحل عباره عن ايه؟ يبقى بي سكويرد ماينس 4 اي سي ليس ذان 0. هنمشي نفس الستبس هيطلع الحل كام؟ 4 وماينس 4 نفس الكلام بالظبط ونعمل سبستيتيوشن ونعمل اللاين هنختار الانترفال اللي في النص يبقى الانسر عندنا ايه؟ بين الماينس 4 وال4 يبقى ده اللي يطلع لي 2 كومبلكس نمبر. طيب لو قال لي 1 جاست 1 سوليوشن لا خلاص احنا اتكلمنا على 1 سوليوشن. ال1 سوليوشن معناها ما فيش جيتر زان يبقى البي سكويرد ماينس ال 4 اي سي دايركتلي ايكوال 0 يبقى الانسر ماينس 4 و4 على طول لانها هتبقى ايكويشن مش هتبقى جيتر زان او ليس زان. كويشن نمبر 4 سولف ذا انيكواليتي دي هاير ديجري لان هنا اكس سكويرد وهنا اكس يبقى هاير ديجري. طيب هنا لازم يكون ده 0 هنا هاير ديجري او هاير بولينوميال او هاير ديجري بولينوميال بعمل ايه؟ بعمل لها فاكتورايزيشن كويس هو عاملها لي فاكتورايزيشن عباره عن برانسز كده يبقى الحل عباره عن ايه؟ اكس. الحل بتاع الايكويشن دي عباره عن كام؟ يبقى اكس ايكوال بعكس الاشاره ماينس 1 و2 بس هنا اكس ماينس 2 سكويرد يبقى حلين 2 و 2 لان دي اكنها 2 برانسز اكس ماينس 2 تايمز اكس ماينس 2 وهنا اكس بلس 1 يبقى عندنا الحل ماينس 1 و2 و2 يعني ماينس 1 و2 طبعا الحل ما اقدرش اعمل له ريبيتيشن. طب بعد كده هنعمل اللاين يبقى وي هاف اكس ايكوال ماينس 1 و2 يبقى ات اكس ايكوال ماينس 1 هيطلع لي السوليوشن او الناتج هنا او ريزلتس ايكوال 0 و2 ايكوال 0. we can choose any value less than minus 1 يلا for example مثلا x equal minus 2 اي value less than minus 1 يلا substitute في البولينوميال minus 2 plus 1 equal minus 1 times minus 2 minus 2 minus 4 يبقى minus 4 squared equal 16 times minus 1 يبقى minus 16 يبقى هنا الانسر عندنا كام؟ minus. يبقى اي value للاكس less than minus 1 we will get the ايه polynomial equal negative عندنا. طيب choose any value between minus 1 and 2 x equal 0 between minus 1 و 2 0 او 1 او half او 0.7 زي ما انت عايز. يلا substitute by 0 0 plus 1 equal 1 times 0 minus 2 equal minus 2 square equal 4 positive يبقى هنا positive. لا ما تقولش نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف غلط ليه؟ لان المساله هنا باور 2 وهنا باور 1 يبقى باور 3 باور 3 المفروض تطلع 3 قيم هنا طلعوا قيمتين بس بدل طلعوا قيمتين بس لازم اعوض بالنقط كلها. لكن لو كان دي باور 3 وهنا طلع لي 3 بوينت او 3 ديفرنت بوينت كان يطلع لي كان يطلع لي ايه نيجاتيف بوزيتيف وهكذا. يبقى اخد بالي من النقطه دي يبقى لازم اكمل لما يكون عدد الريزلتس او عدد السوليوشن ليس ذان الباور او الديجري لازم اعملها كلها. طيب at x equal choose any value greater than 2 يبقى كام مثلا 3 يلا substitute ال x by 3 3 plus 1 equal 4 times 3 minus 2 equal 1 1 squared equal 1 يبقى equal 4 بوزيتيف يبقى انا بوزيتيف. شفتوا كنا هنغلط ازاي؟ ما نكتبش نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف غلط. لو في ريبيتيشن يبقى اخد بالي. في طالب تاني يقول لي ما انت شرحت في الليكشر وقلت لما يكون عندي باور 2 كوادراتيك يبقى دي اكس سكوير اكس ماينس 2 سكوير معناها باور 2. في الحاله دي يبقى ال2 ريبيتد معناها ايه؟ اللي قبل ال2 واللي بعد ال2 زي بعض. يبقى لو في عندي سوليوشن ريبيتد يبقى اللي قبله واللي بعده زي بعض. لكن اللي عنده سوليوشن مختلف يبقى اللي قبله واللي بعده مختلفين. طب ليه الكلام ده؟ احنا مش فاهمين قوي. ما دي تعتبر كيوبيك من الدرجه الثالثه. معناها ايه؟ هي انترسكشن مع الاكس اكسس عند النقطه اللي اسمها نيجاتيف 1 و2. عند ال2 ريبيتد يعني معناها ايه؟ الكيرف عمل كده جه عند ال1 راح عند 2 نزل ما نزلش عند نيجاتيف وصل لحد 2 بعد كده راح طلع تاني خلاص وبعد كده راح نزل عند نيجاتيف 1. يبقى معنى كده عند الماينس 1 بيفور الماينس 1 كان نيجاتيف الواي افتر الماينس 1 كان بوزيتيف الواي. طيب
بيفور ال2 برضه بوزيتيف اهي، ما هو لسه بوزيتيف. افتر ال2 برضه بوزيتيف، يبقى طلع هنا ايه؟ نيجاتيف بوزيتيف بوزيتيف. يبقى النقطه اللي ريبيتد او اللي فيها برانسيس باور 2 معناها اللي قبلها واللي بعدها بيبقوا زي بعض. وفي طالب يقول لي لا انا هعوض وخلاص، اعمل سبستيتيوشن وخلاص. طب يلا نشوف هو عايز ايه بقى هنا. عايز جريتر ذان اور ايكوال 0. جريتر ذان اور ايكوال 0. فين جريتر ذان؟ يبقى الانترفال دي والانترفال دي. يبقى فروم -1 لحد 2 closed. ليه؟ عشان هنا equal يبقى closed. union from 2 to infinity. هتقولي الله، طب ما انت عندك هنا 2 هنا 2، يبقى الانسر على طول from مين؟ from -1 to infinity على طول. يبقى الانسر عندنا from -1 to infinity. ليه؟ لانك انت عندك بتقول انت عايز البوزيتيف والزيرو. فين؟ ادي الزيرو اهو، وفين البوزيتيف اهو. يبقى الانسر from -1 to infinity. لكن لو كان عايز جريتر ذان بس الزيرو، لو كان جريتر يبقى الزيرو مش هيبقى موجود. يبقى from -infinity او من -1 لحد مين؟ لحد 2 open union من 2 to infinity. لو كان قال لي جريتر ذان. طب لو كان less than الزيرو يبقى الفيرست انترفال بس from -infinity to -1. طب لو قال لي جريتر ذان or less than or equal 0 يبقى الانسر from -infinity to -1 closed. Question number 5. solve the rational inequality. زي ما اتكلمنا في الليكتشر لازم الراشونال inequality تبقى سنجل راشن او سنجل فراكشن، لازم تبقى نوميريتور ودومينيتور بس. يعني هنا لو بلس او ماينس نمبر او بلس او ماينس فراكشن تاني لازم اعمل كومن دومينيتور ونحلها بحيث نحصل على سنجل فراكشن، ولازم هنا يبقى زيرو زي ما اتكلمنا في الليكتشر. طب ازاي احل دي؟ اول حاجه اشوف ايه اللي يخلي النوميريتور بزيرو وايه اللي يخلي الدومينيتور بزيرو. طيب النوميريتور ده النوميريتور وده الدومينيتور. النوميريتور امتى يبقى بزيرو عندنا؟ ايه اللي يخلي يبقى x بلس 1 تايمز 2x minus 1 equal 0. يبقى عندي two solution at x equal -1 at x equal 1 over 2. ما هيبقى 2x equal 1 يبقى ال x equal half. طيب يبقى ده اللي يخلي النوميريتور equal 0. نيجي للدومينيتور. الدومينيتور عباره عن ايه؟ x plus 5 equal 0. يبقى ال x equal -5. Then we have 3 points او 3 values لل x -1 وهاف و-5. يبقى نعمل اللاين بتاعنا. ايوه اي مساله فيها inequality بعمل اللاين بتاعنا. يبقى عباره عن كام؟ يبقى هنا -5. طبعا ال -5 قلل القيمه. -1 then half بالشكل ده. طيب بعد كده ايوه نعمل ايه؟ نبتدي نشوف. خلي بالك معايا ال-1 والهاف هم اللي يخلوا النوميريتور بزيرو، لكن ال-5 يخلي الدومينيتور بزيرو. وال-5 ده هنعمل كده عليه سيركل عشان نفهم مع بعض. يبقى ده اللي هيعمل لي مشكله شويه. طب نبتدي نحل ازاي؟ choose any value less than -5. choose any value less than -5. يبقى let x equal for example -6. يلا substitute by x equal -6. -6 plus 1 equal -5 times -12 minus 1 equal -13 divided by -6 plus 5 equal -1. ما يهمنيش الفاليو. minus times minus plus divided by minus يبقى equal minus. يبقى هنا all values او all value x values less than -5 الفراكشن ده يطلع قيمته بكام؟ الفاليو بتاعته نيجاتيف. طب choose any value between -5 and -1. for example مثلا let x equal -2. يلا -2 plus 1. ليه اخترنا ال -2؟ لان هي between ال -5 وال -1. -2 plus 1 equal -1 times -4 minus 1 equal -5 divided by -2 plus 5 equal 3. يبقى minus times minus equal plus. يبقى هنا بلس. طيب choose any value between ال -1 والهاف. يبقى ال x equal for example 0. يلا 0. 0 plus 1 equal 1. يبقى 1 times -1 divided by 5. يبقى equal negative. let x any value greater than الهاف يعني for example 1. يلا يبقى 2 times 2 minus 1 equal 1 divided by 6 يبقى equal positive. يبقى هنا positive. ايوه انا عارف. هتقول لي ما انت عندك x times x يعني فوق x سكوير وتحت x. الاكس سكوير طلعت لي 2 سوليوشن والاكس طلعت لي سوليوشن. خلاص يبقى معناها طلع لي 3 سوليوشنز. يبقى هتتغير معايا.
يعني نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف، يعني كان ممكن اجيب واحده والباقي يفضل يتغير بالشكل ده. تشينج ذا ساينس. طيب يلا نبتدي نعمل ايه بعد كده؟ نجيب الحل عندنا. هو عايز مين؟ انهي انترفال اللي عايزها؟ ايوه عايز جريتر ذان. جريتر ذان يبقى معناها السكند انترفال والفورث انترفال، يبقى الانسر بتوين الماينس 5 والماينس 1 يونيون. ايوه يونيون الهاف. ايوه دايما يونيون، مفيش اند، دايما يونيون هاف تو انفينيتي. طب طبعا انفينيتي اوبن. طب اوبن ولا كلوز؟ هنا بيقول لك جريتر ذان اور ايكوال. طبعا لو جريتر ذان يبقى كله اوبن، لكن جريتر ذان اور ايكوال يبقى كلوزد. يبقى هنا كلوزد عندي. استنى، المساله هنا راشونال فراكشن، يبقى ايه اللي يخلي لو انا خليت الماينس 5 كلوزد معناها هتخلي لي الفراكشن ده انديفايند غير معرف، يبقى لازم اشيل من عندي الكلوزد الرقم اللي يخلي الدومينيتور بزيرو. ايه اللي يخلي الدومينيتور ايكوال زيرو؟ الماينس 5. يبقى الماينس 5 بدل ما اخليها كلوزد لان كده معناها انكلودد، لا اخليها ايه؟ اوبن. عشان كده انت قلت لي من الاول ان الماينس 5 فيها مشكله، يبقى دايما الماينس 5 اللي تخلي الدومينيتور بزيرو اخليها اوبن. دايما النمبر اللي يخلي الدومينيتور بزيرو هو اللي اخليه اوبن، لكن اللي يخلي النوميريتور بزيرو على حسب، لو في ايكوال اخليه كلوز، لو ما فيهوش ايكوال اخليه اوبن. يبقى ده الانسر بتاعنا. يبقى الانسر لتر كام؟ لتر ايه. طبعا لو كان قال لي جريتر ذان بس الزيرو كان يبقى الانسر كله اوبن من ماينس 5 تو ماينس 1 يونيون من هاف تو انفينيتي. لو قال لي جريتر ذان اور ايكوال ليس ذان الزيرو يبقى الانسر الفيرست انترفال يبقى from minus infinity to minus 5 union from minus 1 to half. طبعا لو كان قال لي less than or equal 0 كان يبقى الانسر from minus infinity to minus 5 also open union من minus كام؟ من minus 1 closed والهاف closed، لان ما فيهمش مشكله. اللي يخلي النوميريتور بزيرو ما فيهوش مشكله، المشكله عندي في اللي يخلي الدومينيتور بزيرو. solve H inequality. write H solution set in interval notation and graph it. يلا نحل inequality. هنا دي rational. rational لازم تبقى عباره عن ايه؟ B of x divided by Q of x less than 0، يعني او less than او greater than على حسب المساله عندنا، او greater than or equal او less than or equal. هنا يبقى الماينس 2 لازم تبقى 0، يبقى الماينس 2 in the other side 6 over 1 minus 6 minus 2 plus 2 less than 0. لازم يبقى سنجل فراكشن، يبقى اعمل ايه؟ يبقى 2 over 1 اكنها 2 over 1 واعمل كروس كومن دومينيتور 1 minus x، يبقى 6 times 1 equals 6 plus 2 minus 2x less than 0. Then we have 8 minus 2x divided by 1 minus 6 less than 0. دلوقتي نقدر نحلها بقى خلاص. ليه؟ لأن عندي المسألة عندنا بقت عبارة عن إيه؟ سنجل فراكشن أو سنجل راشونال وهنا كام؟ 0. طيب إيه اللي يخلي النوميريتور بزيرو؟ يبقى أنا عندي النوميريتور والدومينيتور. النوميريتور 8 minus 2x equals 0. 1 minus x equals 0. يبقى النوميريتور إيه اللي يخليه بزيرو؟ والدومينيتور إيه اللي يخليه بزيرو؟ 8 minus 2x equals 0. Then we have 2x equal 8, x equal 4. يبقى الفيرست فاليو x equal 4. For denominator 1 minus x equal 0, then x equal 1. يبقى we have two values. x equal 1 and x equal 4. At x equal 1 ده الزيروز بتاع مين؟ ال x equal 1 بتاع مين؟ بتاع الدومينيتور. يبقى اخد بالي، يبقى ال 1 ده في مشكله. لا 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 الحمد لله هنا less than بس. less than بس يبقى مفيش حاجه اصلا هتبقى ايه؟ closed، كله هيبقى open. طيب عند ال 4 اللي يخلي النوميريتور بزيرو. choose any value less than 1. let x equal 0 لان 0 less than 1. substitute by 0. هنا لا، فين؟ في اخر صيغه انت توصلها اللي هو الشكل ده. يبقى substitute فين؟ في الشكل اللي هو الستاندرد فورم بتاع الايه؟ بتاع الراشونال ايكواليتي. ده الستاندرد فورم اوف راشونال ايكواليتي. substitute الاكس بزيرو يبقى 8 minus 0 divided by 1 minus 0 equal 8 over 1 يبقى بوزيتيف. طيب يبقى هنا بوزيتيف. between 1 و 4 x equal for example 2 يبقى 8 minus 4 equal 4 divided by 1 minus 2 equal minus 1 يبقى الانسر نيجاتيف. يبقى هنا نيجاتيف. for x greater than 4 for example 5 يبقى 5 8 minus 10 equal minus 2 divided by 1 minus 5 equal minus 4 يبقى الانسر بوزيتيف. يبقى هنا بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف. تمام. طيب هو عايز مين؟ less than. هنا ما تبصش هنا،
هنا في الستاندرد فورم اوف راشونال هنا ليس ذان يبقى الايه؟ ايوه الانتيريور انترفال دي يبقى الانسر فروم 1 to 4 الحمد لله كله اوبن لان هو هنا ايه؟ ليس ذان او هنا ليس ذان without equal يبقى الانسر فروم 1 to 4 فده الانسر عندنا مفيش كلوز. طب لو كان قال لي ليس ذان اور ايكوال كان يبقى الانسر ايه؟ ايوه ال1 هو اللي هيخلي الدومينيتور بزيرو يبقى ال1 اوبن وال4 هي اللي كلوزد. كان يبقى ده الحل لو كان ليس ذان اور ايكوال. طيب لو جريتر ذان اور ايكوال كان يبقى الحل فين؟ الفيرست انترفال يبقى from minus infinity to 1 open union 4 to infinity وتبقى الانفينيتي open وال4 هي اللي closed عندنا. question number letter B. وهنا قال لي جراف 8 نرسمها ازاي؟ وحنا راسم كده ده اللاين زي ما عملنا في السكشن بتاع 2.4 اذا نعرف نرسم الانترفال 1 to 4 يبقى اجي عند ال1 open وعند ال4 open واروح راسم بالشكل ده لان هو عايز جراف 8 نرسمه يبقى ده الرسم بتاع الحل اللي عندنا. solve 4 times x minus 3 squared greater than or equal وجايب لي كوادراتيك. هنا يبقى 4 لازم اجيبها على شكل مين؟ الستاندرد all polynomial in one side greater than او less than 0 يبقى 4 times ده باور 2 يبقى عباره عن كام؟ x squared minus 6x plus 9 greater than or equal 7x squared plus 12x plus 48 نعملها كلها in one side يبقى عباره عن كام؟ طيب حاضر يبقى 4x squared minus 24x plus 36 greater than or equal 7x squared plus 12x plus 48 يعني نعملها كلها في اتجاه واحد زي ما انت عايز كده او كده كله صح. فمثلا عملنا ده كده يبقى 4x squared هنا يبقى عندي 4x squared minus 7x squared يبقى equal minus 3x squared يبقى minus 3x squared minus 24x minus 12x يبقى minus 36x 36 minus 48 يبقى minus 12 greater than or equal 0. تمام. انا عندي هي دي كوادراتيك كده بقت كوادراتيك انيكواليتي بس المشكله فيها كومن فاكتور هنا الارقام كبيره فممكن اخد كومن فاكتور minus 3 يبقى minus 3 x squared plus 12x plus 4 greater than or equal 0 then divided by minus 3 يبقى x squared plus 12x plus 4 لما اعمل divided by minus 3 بعمل ايه؟ بعمل تشينج يمين للدايركشن اوف ساين يبقى greater less than or equal 0 over minus 3 equal 0 0 divided by minus 3 equal 0 يبقى ده الفاينل فورم او الفورم او الستاندرد فورم اوف كوادراتيك ايه؟ كوادراتيك انيكواليتي يبقى دي اللي هنحلها خلاص مش هبص على اللي فوق ده ماليش دعوه ان دي جيتر زان بقت ليس زان لا ده الستاندرد فورم خلاص. يلا بقى نبتدي نحل دي. هل دي ينفع اعمل لها فاكتور؟ لا لان مفيش تو نمبر برودكت ايكوال 4 والسم ايكوال 12 يبقى نحلها بالايه؟ بالكوادراتيك فورمولا الاي ايكوال 1 بي ايكوال 12 C equal 4 then we have x equal minus b minus 12 plus or negative square root b squared 144 minus 4ac minus 16 divided by 2a equal 2 then we have x equal minus 12 plus or negative 144 minus 16 يبقى الانسر equal كام؟ يلا 4 minus 6 equal يبقى 14 minus 6 equal 8 3 minus 1 equal 2 1 يبقى square root 128 divided by 2 دي minus 12 equal minus 12 plus or negatives 128 عباره عن ايه؟ انا عايز 2 numbers البرودكت equal كام؟ 128 واحد دي square root والثاني لا يبقى دي عباره عن ايه؟ 64 times 2 64 الروت بتاعها 8 يبقى 8 root 2 equal divided by 2 يبقى minus 12 divided by 2 minus 6 plus or negative 4 root 2 يبقى دي الفاليو بتاعت الاكس. خلي بالك ده ريال نمبر مش كومبلكس ريال نمبر لان تحت روت طلع بوزيتيف عندنا يبقى نعمل الستريت لاين بتاعنا اللي هو بتاع مين؟ بتاع الريال نمبر لاين. عندي تو فاليوز الفاليو الاولى
minus 6 minus 4 root 2 والسكند فاليو ايكوال minus 6 بلس 4 root 2. يبقى ده الزيروز اوف مين؟ الكوادراتيك ايكويشن عندنا. طب نحل ازاي الانيكواليتي بقى؟ نبتدي نعوض، نختار اي رقم ليس ذان minus 6 minus 4 root 2. طب اختار ايه؟ ايه الرقم ده؟ انا معيش كالكوليتر في امتحان. اختار اي رقم كبير، يعني minus 6 minus 4 تقريبا يعني هتطلع minus 12 minus 13. اختار انت اي رقم كده اهو. اختار x ايكوال minus 20. ابعد خالص عن المشكله دي. يلا minus 20 minus 20 سكوير يبقى ايكوال كام؟ 400 minus 12 times minus 20 equal كام؟ minus 240 plus 4. يبقى الانسر ايكوال كام؟ بوزيتيف. ما تقعدش تحسب لان 400 اكبر من 240. يبقى انا مش مهم الفاليو، مهم الساين بوزيتيف. يبقى هنا بوزيتيف. احنا اتفقنا قلنا لو كوادراتيك ايكويشن طلع ليها 2 سوليوشنز 2 ريال سوليوشن يبقى معناها احسب واحده وهتبتدي تغير الاشاره، يبقى ده نيجاتيف وده بوزيتيف. ايوه لو عندي الكوادراتيك، لو انت رجعت الليكتشر كويس بتاع 2.5 هتلاقيني شرحت قلت لك لو عندك الحل طلع فيه 2 ريال سوليوشن او 2 ريال سوليوشن ديفرنت يبقى معناه الساين هتتغير بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف او نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف. طيب لا انا قلقان، غير عوض بنقطه ثانيه بين minus 6 minus 4 ده نيجاتيف وده بوزيتيف، يبقى الرقم اللي في النص اكيد هيبقى ايه؟ 0. سبستيتيوت الاكس ب0 يبقى 0 بلس 2 0 بلس 4 يبقى ايكوال بوزيتيف. يبقى هنا كام؟ ايه ده؟ ده طلع بوزيتيف مش نيجاتيف. احنا عملنا ايه غلط هنا؟ طلع بوزيتيف مش نيجاتيف. ايوه ما احنا غلطنا غلطه ازاي؟ دي minus 6 minus 4 روت 2 ودي minus 6 بلس 4 روت 2 الاثنين هيبقوا نيجاتيف لان minus 6 بلس 4 روت 2 الفاليو بتاعتها هتطلع ماينس. شفتوا؟ يبقى انا اعمل ايه؟ هنا minus 6 minus 4 روت 2 minus 6 بلس 4 روت 2. طب انا لو جمعت الرقمين دولت هيطلعوا كام؟ minus 12 وقسمتهم على 2 هيطلع minus 6. يبقى الاضمن اعوض ب minus 6. تاني اللعبه دي minus 6 minus 4 روت 2 ودي minus 6 بلس 4 روت 2. يبقى مين الرقم اللي ما بينهم؟ الماينس 6. يبقى الاضمن نعوض بماينس 6. طب الزيرو لا ده طلع الزيرو بعديهم هنا لان minus 6 بلس 4 روت 2 رقم نيجاتيف عندنا. يبقى نختار minus 6. يلا سبستيتيوت بماينس 6 minus 6 سكوير 30 كام؟ 36 minus 12 تايمز 12 تايمز minus 6 minus 72 بلس 4 يعني يطلع كام؟ نيجاتيف عندنا. طب اكس اي فاليو جريتر ذان الفاليو دي اختار اي رقم بوزيتيف. ممكن اختار 5 6 زي ما انت عايز. مثلا فور اكزامبل 5 سكويرد ايكوال 25 بلس 60 بلس 4 يعني يطلع طبعا بوزيتيف. يبقى الحل عندنا كام؟ بوزيتيف. يبقى بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف. تاني لو الكوادراتيك انيكواليتي طلعت لي 2 ريال او كوادراتيك ايكويشن طلعت لي 2 ريال نمبر او 2 ديفرنت ريال نمبرز then the sign will change. ليه؟ لان ده معناه ان الكيرف بتاعنا عامل ازاي؟ عند الرقمين دولت الكيرف بتاعنا بيتغير بيعمل كده. يبقى قبل الرقم ده كان بوزيتيف اللي هو ده minus 6 minus 2 minus 4 روت 2 قبليه كان بوزيتيف. ايوه الواي انا بتكلم على الواي. ما هي الايكويشن دي اسمها الواي وبتوين الماينس 6 minus 4 روت 2 وماينس 6 بلس 4 روت 2 هيطلع ايه؟ يبقى الساين دي نيجاتيف. افتر minus 6 بلس 4 روت 2 بوزيتيف. يبقى بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف. طيب كده طلعنا الحاله عندنا بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف. هو عايز مين؟ ليس ذان. اوعى تقول لي جريتر ذان، لا في الستاندرد فورم ليس ذان. الليس ذان يبقى فين؟ يبقى عايز النيجاتيف، عايز الانتيريور انترفال. يبقى الانسر بتوين ايوه اكتب بقى الفاينل انسر. يبقى الانسر عندنا بتوين مين؟ minus 6 minus 4 روت 2 وماينس 6 بلس 4 روت 2. نشوف عايز عايز ليس ذان اور ايكوال يبقى كلوزد. يبقى الفاينل انسر كلوزد. يبقى ده الفاينل انسر عندنا دي الانترفال. طبعا لو عايز ليس ذان بس يبقى اوبن انترفال. عايز جريتر ذان يبقى فروم ماينس انفينيتي لحد الفاليو دي والفاليو دي لحد انفينيتي وبينهم علامه يونيون. solve x cubed minus 4x squared plus 4x greater than 0. دي higher degree. طيب اعمل ايه؟ اخد الاكس as a common factor. طبعا لازم ده يبقى 0. يبقى x as a common factor يبقى x squared minus 4x plus 4 greater than 0. وبعد كده نشوف هل ينفع دي اعمل لها فاكتورايزيشن او احلها بالكوادراتيك فورمولا زي ما انتوا عايزين. يبقى ممكن احلها ازاي؟ يبقى x minus 2 times x minus 2 greater than 0. يبقى الحل عباره عن ايه؟ يبقى x times x minus 2 squared greater than 0. يبقى we have two solution only.
x equal 0 و x equal 2. يبقى عندنا 2 سوليوشن، x equal 0 من هنا وهنا x equal 2. ما تقدرش تكتب 0 و 2 2 لان 2 و2 نفس الحل. طب ونعمل اللاين بتاعنا. يبقى عندي 2 فاليوز بس هما مين؟ الزيرو وال2. لما يكون عندي دي كيوبيك او كيوب او ثيرد ديجري، يبقى وي ماست هاف 3 سوليوشنز. طب هنا طلع لي 2 سوليوشنز بس. ايوه، يبقى في الحاله دي لازم اعمل ايه؟ لا احنا اتفقنا مين اللي ريبيتد؟ ال2. يبقى معنى كده الاشاره اللي قبل ال2 واللي بعد ال2 لازم يبقوا زي بعض. تاني مين اللي ريبيتد؟ ال2، لان ال2 جاي من الايه؟ x minus 2 x minus 2. يبقى اللي قبل ال2 واللي بعد ال2 لازم يبقى ذا سيم ساين. طيب يلا نعوض عشان نشوف. اختار اي فاليو ليس ذان 0. يبقى let x equal -1 عشان تبقى ليس ذان 0. -1 عايز تعوض من هنا صح، عايز تعوض من هنا صح، هنا صح، زي ما انت عايز، لان المساله في الاصل جايه لي جاهزه جيتر ذان 0. لكن لو كان جايبها لي جيتر ذان 1 ما كنتش اعوض هنا، كنت اعوض بالاخر شكل انا عندي. طيب ممكن اعوض هنا زي ما انتوا عايزين. -1 تايمز -1 -2 يبقى -3 سكويرد يبقى ايكوال 9. يبقى ايكوال نيجاتيف 9 يعني ماينس، يبقى هنا ماينس. طيب after between الزيرو وال2 we can choose مين؟ x equal 1. يلا عوض بال1 زي ما انتوا عايزين، كلنا يطلعوا نفس الحل. يلا 1 تايمز 1 minus 2 1 minus 2 equal نيجاتيف 1 سكوير يعني 1 1 تايمز 1 يعني بوزيتيف. يبقى هنا بوزيتيف. خلاص يبقى افتر 2 بوزيتيف هو كمان، لان احنا اتفقنا الرقم الريبيتد بيفور وافتر الاثنين زي بعض. طب عايز اتاكد، يلا سبستيتيوت الاكس ايكوال 3. يبقى 3 تايمز 3 minus 1 2 equal 1 سكوير يبقى جريتر ذان 0. يبقى ده كام؟ بوزيتيف عندنا. يبقى هنا بوزيتيف صح. ما تلخبطش بالله عليكم. امتى تبقى الساين قبل وبعد زي بعض؟ الساين بيفور النمبر وافتر النمبر زي بعض في حاله واحده، لو هو في ريبيتد يعني جاي من برانسيس سكوير، في الحاله دي يبقى قبل وبعد زي بعض. لكن لو زي هنا الزيرو جايه منين؟ مش ريبيتد، الزيرو رقم واحد بس 0، يبقى طلع اللي قبل واللي بعد الاشاره اختلفت. لكن لو ريبيتد سوليوشن يبقى قبل وبعد يطلعوا زي بعض. ليه؟ لان معنى كده تاني زي ما انا شرحتها في الليكشر، ده الاكس وده الواي. هنا الكيرف ده عباره عن ايه؟ الكيرف بتاعنا هنا معناها بيقطع محور اكس عند الزيرو وعند ال2. يبقى الكيرف عامل ازاي؟ كان فوق ونجي عند الزيرو وقف ورجع عند ال2 ورجع تاني وبعد كده نزل عند الزيرو هنا. يبقى بفور الزيرو كان نيجاتيف، الواي كانت نيجاتيف، بتوين الزيرو وال2 بوزيتيف، افتر ال2 بوزيتيف عندنا. طيب هو عايز مين؟ جريتر ذان. جريتر ذان يبقى معناها ايه؟ البوزيتيف. يبقى انهي انترفال؟ يبقى الانترفال عندنا from 0 to 2 union 2 to infinity. طب سؤال، ليه ما قلتش from 0 to infinity على طول؟ لان ما فيش علامه ايكوال، لان ال2 طلع لي 0. لو كان في ايكوال جريتر ذان اور ايكوال، يعني هو لو كان جايبها لي جريتر ذان اور ايكوال 0 كان الانسر هيبقى between الزيرو تو انفينيتي على طول. لكن هنا قال لي ايه؟ جريتر ذان بس، يبقى 2 لازم اشيلها. يبقى الانسر عندنا from 0 لحد 2 يونيون 2 تو انفينيتي. يبقى لما يقول لي جريتر ذان 0 يبقى الانسر from 0 لحد 2 ومن 2 تو انفينيتي. لكن جريتر ذان اور ايكوال 0 يبقى دايركت from 0 تو انفينيتي على طول. طيب ليس ذان 0، لو كان قال ليس ذان 0 يبقى from minus infinity to 0 open. طب لو قال لي less than or equal 0 يبقى from minus infinity to 0 والزيرو تبقى ايه؟ closed. يبقى ده الانسر عندنا. يبقى هنا الفاينل انسر في المساله دي هو ده. ده الفاينل انسر from 0 to 2 ويونيون من 2 لانفينيتي. لكن ده لو كان قال لي ايه؟ less than او less than or equal. وهنا لو كان قال لي greater than or equal. لكن الفاينل انسر هو ده بتاع المساله. ده الفاينل انسر بتاع المساله. from 0 to لحد 2 يونيون من 2 لانفينيتي.